عم نفرجي للعالم شيء كامل متكامل ما كان موجود من سنة. كل العالم الموجودة هون عبالها تنجح، بس في فرق كتير كبير بين أنا عبالي وأنا مستعد أشتغل تأنجح. You have to treat your business as a job until it pays you as a business. I have to optimize my mind إنه أنا هون جاي على business، ماني هون جاي على gambling. الواحد بس بده يحط إنه براسه بده يعمل شيء حيعمله. Networking بساعدكم تقووا your character. We need to learn، وال learning مش جمعة، ال learning ممكن يوصل ل9 أشهر للسنة. الحلو بال networking إنه اليوم بتعرف على الأشخاص وببني معهم علاقة genuine. الواحد أول ما يبلش حيكون هو عم يقطع بال learning curve. هيدي ال business النجاح تبعكم فيها ما بتعملوها بأول 3 أشهر، هي بتعملوها مع الوقت. You want to become a trader, you have to become different. Trading, it's a way of life. اعرف قد ايه حتخسر قبل ما تعرف تربح. نحن هون فايتين على trading كرمال ناخدها ك career. The moment I didn't give up, I became successful. بس صيروا عندكم المهارة، ساعتها أكيد رح تطلعوا مصاري. وهيدا كتير مناسب للمرأة لأنه بيعطيها time freedom. نحن بالهدف تبعنا quality vs quantity. حتسمعوا كتير لا، وبعدين بتسمعوا كلمة اللي هي أنا لو منك مش هون.